وصلى الله وسلم على سيدنا رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. وما زلنا في حكم ابن عطاء الله السكندري رحمه الله تعالى، ونفعنا به وبكم آمين. وما زال الحديث موصولا في هذه الحكمة: أنت حر مما أنت عنه آيس، وعبد لما أنت فيه طامع. وانشرح الخاطر أن أقرأ عليكم هذه القصة اللطيفة العجيبة التي أوردها هذا الشارح ابن عباد في غيث المواهب العلية في شرح الحكم العطائية. وجل القصص التي نقصها والأخبار التي أوردها من هذا الكتاب، وهو من أشهر وأنفع شروح حكم ابن عطاء الله السكندري. هذه القصة فيها كثير من الحكم، وفيها عظات بالغات، وفيها ما فيها من أحوال من كتب الله لهم الهداية وقربهم. فأصغوا بأسماع قلوبكم إلى هذه القصة، عسى أن تنفعنا إن شاء الله. وتدور على شأن كبير جليل: كيف تكون الهمة السنية والآداب المرضية في أخذ البلغ من الدنيا والقناعة باليسير من الأشياء، ورؤية منة الله سبحانه وتعالى في تيسير القليل والشكر له على ذلك. وفي هذا عزاء لمن تضيقت عليه الدنيا وقلت عنده الأسباب، وهي أيضا باعث لكل من كان عنده إسراف على نفسه أن يرى حال رجل ممن أكرمهم الله وقربهم. قال بعضهم: خرجنا من المدينة حجاجا، فلما كنا بالزاوية نزلنا مكان، فوقف بنا رجل عليه ثياب رثة، وله منظر وهيئة أو وهيبة وصورة حسنة ومروءة. الإنسان قد يلبس ثيابا رثة، ثياب لا قيمة لها، ثياب لا يؤبه لها، لكن منطوية على نفس كريمة، منطوية على نفس تذكرك بالله، منطوية على نفس تشعر بأن صاحبها إنسان حاله مرضي عند الله سبحانه وتعالى. فالإنسان ليس بثيابه، بقلبه وروحه. فقال فاجأهم فقال: من يبغي خادما؟ في أحد بده واحد يخدمه بشيء عجيب. من يبغي ساقيا؟ فقلت: دونك هذه القربة، إذا أنت بدك تشتغل خذ هي قربة عبينا يعني. فأخذها وانطلق، ولم يلبث إلا يسيرا حتى أقبل وقد امتلأت أثوابه طينا، وأثرت القربة في كتفيه، فوضعها وهو كالمسرور الضاحك. سبحان الله، بسرعة يعني نفذ الأمر وملأ القربة وتأثر بطين وكذا من جهة الماء وفرحان. ثم قال: ألكم غيرها؟ يعني بدكم عبي لكم كمان؟ قلنا لا. وأطعمناه قرصا باردا يعني من الخبز، فأخذه وحمد الله سبحانه وشكره شكرا كثيرا. شيء قليل لكن أظهر من الشكر ما يدل على قلب عجيب في تعظيم نعمة الله.
وقرص بارد، مو والله خبز حار بيطلع منه الهبال. ثم اعتزل في جانب وقعد يأكله أكل الجائع، كأنه من مدة ما أكل، هيك عم يأكله. فأدركتني، يقول الراوي، عليه الشفقة، فقمت إليه بطعام طيب كان معنا وأكثرت له منه، كان عنده أكل طيب كتر له. فقلت له: قد علمت أنه لم يقع منك القرص بموقع، فدونك هذا الطعام، بين عليك جوعان وما حيكفيك، هذا خذ هدية. فنظر في وجهي وتبسم، قال: يا عبد الله، إنما هي فورة جوع، فلا أبالي بأي شيء رددتها عني، كنت جوعان أكلته وخلاص. فرجعت عنه، يعني ما أخذ. فقال لي رجل إلى جنبي: أتعرفه؟ قلت: لا. قال: إنه رجل من بني هاشم، من ولد العباس بن عبد المطلب. الله أكبر، شريف. هذا من ولد سليمان بن أبي جعفر المنصور، كان وجده كان خليفة المسلمين. لا إله إلا الله. أبو جعفر المنصور ليس فقط خليفة، وإنما كان مجتهد عظيم، حتى كان أرسل برسالة للإمام مالك يطلب منه أن يكتب كتابا للناس، قال له: وطئ للناس كتابا، فكتب له الموطأ. فلما نظر في أبو جعفر المنصور أعجب به جدا، قال: هممت أن أعلقه بالكعبة وأحمل الناس عليه. قال: لا تفعل يا أمير المؤمنين. في القصة أيضا هذه قصص، القصة هي فيها عظات عجيبة. قال: لم يبق مثلي ومثلك في الاجتهاد، فهو مملك وهو مجتهد عظيم. فيقول هذا الشخص من ذرية أبي جعفر المنصور كان يسكن البصرة، فتاب فخرج منها ففقد، تاب وهام هنا وهناك وما عرفوا أين مكانه، ما عرف له أثر. فأعجبني قول، تعجب. ثم اجتمعت به وآنسته وقلت له: يا فتى، أنا رجل من إخوانك، إذا تقبلني يعني هيك أخ، كن قريب منك، وقد بلغني موضعك، يعني مكانتك وأصلك، فأحببت الاتصال بك، فهل لك أن تعادلني؟ فإن معي فضلا من راحلتي، أركب أنا وياك على الدابة ونتصاحب فترة. فجزاني خيرا، قال لي: جزاك الله خيرا. وافق وقال: لو أردت هذا لكان لي معدا، يعني لو شئت يكون، لكن آثرت هذا. ثم أنس إلي وجعل يحدثني، يعني الآن سيقص قصته وما سبب أنه فر من البصرة وخرج بهذا الحال الذي هو فيه. قال: أنا رجل من ولد العباس، كنت أسكن البصرة، وكنت ذا كبر شديد وتجبر وبذخ، كعادة كثير من أولاد الملوك أو من كان عنده مجد ووظائف عليا وهكذا. وإني أمرت خادما لي أن تحشو لي فراشا من حرير ومخدة بورد نسير، فبينما أنا نائم إذا بقمع وردة قد غفلت عنه الخادمة. أثر في عم محشو، مثل ما أقول خد ريش نعام، هذا من الورد، وكيف يكون ينام على الورد، وكيف يكون الملمس، وكيف يكون الريح، بس قمع وردة ما انتبهت له، قام غزه هو حاطط راسه على المخدة. فقام إليها، وقول: فقمت إليها
فأوجعتها ضربا، أدب على الوخزة الخفيفة، ثم عدت إلى مضجعي بعد إخراج القمع من المخدة، فأتاني آت في منامي. سبحان الله، تجي العناية الإلهية للإنسان بحيث ما يخطر ببال أن تكون فيها الخيرات العظيمة أحيانا عن طريق المنام. جاء في صورة فظيعة فهزني وقال لي: أفق من غشيتك وأبصر من حيرتك. ثم أنشأ يقول: يا خد إنك إن توسد لينا وسدت بعد الموت صم الجندل، فامهد لنفسك صالحا تسعد به فلتندمن غدا إذا لم تفعلي. قال: فانتبهت فزعا فخرجت من ساعتي إلى ربي هاربا. فهذا خبري. قال الراوي: فلما قضى حديثه هذا انخنس عني ومضى. قصة لها أثر في قلب كل مؤمن يوحد ربه ويعلم أن هذه النعم من الله تترى عليه، ويستذكر أن له شيء من هذا البذخ، شيء من هذا التجبر، شيء من هذا الجزع الذي هو فيه، فهي فيها عظة لا شك، ونحن نأخذ منها العبر. مر في هذه القصة شيء من التعليقات، لكن نحن نقول إخواننا وأحبابنا، نحن الآن على هذه الشدائد التي نعيشها وغمرة هذه الأزمة التي نحن فيها، لا يخلو الواحد منا من نعم كثيرة، والله نسأل الله أن يجعلنا من الشاكرين. فما دعا هذا الإنسان إلى ضرب هذه الخادم إلا إيثاره للنعيم، كثرة النعيم. يعني جاءتك وخزي هكذا فتجبرت عليها وكان خشونة وكان ضرب، لماذا؟ فالإنسان عليه أن يستحضر أنه كما قال في الشعر: سيوسد التراب. أنت الآن تضع رأسك على هذا الفراش وطراوة هذه المخدة، وغدا ستوسد في التراب. حتى ذكر الفقهاء بأنه يستحب أن يلامس خده الأيمن التراب تواضعا لله، يكشف هكذا ويوضع خده على التراب، ثم يضعون الكفن ويمضون، لأنه منه خلق وسيعود إلى التراب. اللهم أحسن ختامنا. فلما اشتد عليها جاءوا هذا الخطاب وجاءوا هذا العتاب، وكان ما كان من توبته: يا خد إنك إن توسد لينا وسدت بعد الموت صم الجندل. حجارة وتراب، ايش الطراوي هذا اللي أنت فيها؟ ومهما لينوا لك العيش ومهما نوعوا لك أسباب النعيم ستبقى فيه؟ ما يمكن تبقى فيه، فإنك راحل عنه ومنزع انتزاعا منه، وسيحول عنك وستحول عنه. فامهد لنفسك صالحا تسعد به، يعني في الآخر، فلتندمن غدا إذا لم تفعل. الآن عمل ولا حساب، وغدا حساب ولا عمل، والقبر صندوق العمل. يظهر الأثر وتكون الأنوار في البرزخ على قدر الأعمال في الدنيا. ومن الفوائد أن الإنسان ماذا يضر إذا عمل بيده؟ ومن أحل المال أن يعمل بيده، وهو وجيه وشريف، ومن أجداده من ملك الدنيا. وإلا مين بده خادم؟ مين بده ساقي كذا؟ وفرح اشتغل بشيء وأخذ شيء يكفي نفسه، ولا ذل السؤال، ولا يرمي نفسه على باب مخلوق. في بعض الخيار كانوا حمالين، حمل كذا وأخذ ماله، خلاص يكفي، قنع به ومضى، حسن ما يسأل فهذا يرده وهذا
يعطيه 10 ليرات وهذا. خليك على باب ربك اللي عنده الخزائن كلها. وإذا أعطاك قوة في بدنك لماذا تذل نفسك بالسؤال على هذه الجمعية وبعد جمعة بعد 20 يوم بعد شهر؟ قالوا والله صار اجتماع وقرروا ما يعطوا هذا الشهر، والله بحمل على كتفي ولا بذل نفسي لأحد من الخلق. وهكذا. فكلام عجيب لما قال من يبغي خادما وجده ملك الدنيا، وفرح الآن خلاص أخذ، فرح اشتغل أخذ حل. كان بعض الصالحين هكذا، إذا فتح الدكان أو باع أشياء كانت عنده فغلب على الظن أن هذا كافي، ثم يمضي يغدو إلى وظائف شرعية، يغدو إلى مسجده، يغدو إلى مدرسته، يغدو إلى تعليم أطفال، وهكذا. فما كان عندهم الطمع.